أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. كنت أتحدث عن المهمات الحربية ضد المتمردين في عهد أبي بكر رضي الله عنه. ورد عن المهمة 11 أنها كانت للمهاجر بن أبو أمية ضد المرتدين المتمردين في اليمن. عقد أبو بكر رضي الله عنه لواء للمهاجر بن أبي أمية وأمره بجنود العنسي ومعونة الأبناء على قيس بن المكشوح ومن أعانه من أهل اليمن عليهم، ثم يمضي إلى كندة بحضرموت. كان سكان اليمن عندها طبقتين: اليمنيون الأصليون الذين كانوا من قبيلتي سبا وحمير، والآخرون قوم آباؤهم من الفرس، وكانوا يدعون الأبناء، وكانوا أقلية حاكمة في اليمن عندها. كان حاكم اليمن تحت حكم كسرى منذ زمن طويل، فكانت معظم المناصب تعطى للأبناء. فقال أبو بكر رضي الله عنه للمهاجر: ثم يمضي إلى كندة بحضرموت. وحضرموت منطقة واسعة نحو شرق اليمن، فيها عشرات القرى، وبين حضرموت واليمن 216 ميلا. وكندا اسم لقبيلة يمنية. وأما المهاجر فاسمه المهاجر بن أبي أمية بن المغيرة بن عبد الله. وهو أخو أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم، شهد بدرا من طرف المشركين، واستشهد فيه أخواه هشام ومسعود. كان اسمه الوليد، فسماه رسول الله صلى الله عليه وسلم المهاجر. وبحسب رواية كان تخلف عن تبوك، فرجع رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عليه عاتب. فبين أم سلمة تغسل رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم قالت: كيف ينفعني شيء وأنت عاتب على أخي؟ فرأت منه رقة فأومأت إلى خادمتها فدعته، فلم يزل برسول الله صلى الله عليه وسلم ينشر عذره حتى عذره ورضي عنه، وأمره على كندة. فاشتكى ولم يطق الذهاب.
فكتب إلى زياد ليقوم له على عمله. ولما برأ فأتم له أبو بكر رضي الله عنه امرأته وأمره بالقتال، فبدأ من نجران إلى آخر حدود اليمن. قال ضحاك بن فيروز: بدأت الردة أولا في اليمن في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم على يد الأسود العنسي ذو الخمار عبهلة بن كعب. كان أسود العنسي سيد ابني عنس، وكان يسمى أسود لكونه من السود. وفي رواية أن اسمه ليس عبهلة بل عيهلة بن كعب بن عوف العنسي. كان يدعى أبو الخمار لأنه كان يلبس خمارا كل الوقت. ويقال أنه كان يدعى ذو الخمار إذ كان في سكر على الدوام. وفي بعض الروايات أنه كان سمي ذو الحمار إذ كان عنده حمارا مدرب، إذا قال له أسجد سجد له، وإذا أمره بالجلوس جلس، وإذا أمره بالوقوف وقف. ويقال إنه كان يسمى ذو الحمار لأنه كان يقول: إن الذي يظهر علي يأتي راكبا على حمار. ورد أنه سمى نفسه رحمن اليمن، كما سمى مسيلمة نفسه رحمن اليمامة. وكان يدعي أنه يأتيه الوحي وينكشف عليه مكايد الأعداء. كان مشعوذا يري الناس أعمال الشعوذة. وفي رواية صحيح البخاري أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أخبر سلفا عن ظهور متنبئين كذابين. فورد عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بين أنا نائم أتيت بخزائن الأرض، فوضع في كفي سواران من ذهب، فكبر علي، فأوحى الله إلي أن انفخهما، فنفختهما فذهبا، فأولتهما الكذابين اللذين أنا بينهما، صاحب صنعاء وصاحب اليمامة. وفي صحيح البخاري نفسه هناك رواية أخرى عن عبد الله بن عباس قال: ذكر لي أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بين أنا نائم أريت أنه وضع في يدي سواران من ذهب، ففضعتهما وكرهتهما، فأذن لي فنفختهما فطارا، فأولتهما كذابين يخرجان، فقال عبيد الله: أحدهما العنسي الذي قتله فيروز باليمن، والآخر مسيلمة الكذاب. لما بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولا إلى كسرى عاهل الفرس يدعوه إلى الإسلام، استشاط غضبا وأرسل إلى بازان، وفي رواية أن اسمه بدهان، عامله على اليمن، يأمره بأن يبعث إليه برأس هذا الرجل الذي بالحجاز، يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم.
فأرسل باذان شخصين إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرد النبي صلى الله عليه وسلم أن ربي أخبرني أن ملككم قد قتله ابنه وصار ملكا مكانه. كما دعا النبي صلى الله عليه وسلم باذان إلى الإسلام وأن يبقى عاملا على اليمن إن أسلم. فرجع رسول الله باذان وأخبراه الخبر كله. وفي هذه الأثناء وصلت الأنباء لباذان أن كسرى إيران قد قتله ابنه شيروية وعتل العرش مكانه. فلما رأى باذان تحقق نبوءة رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل دعوته إلى الإسلام، فأقر حاكما على اليمن. وعن هذه الرسالة وعن دعوة النبي صلى الله عليه وسلم كسرى إلى الإسلام وعن رد كسرى كتب المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا في موضع فقال: قال عبد الله بن حذافة: حين بلغت بلاط كسرى استأذنته الدخول وأذن لي، وحين تقدمت وسلمت كتاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى الملك فأمر المترجم أن يقرأ ما فيه، وحين قرأه عليه المترجم سخط واستعاد الكتاب ومزقه إربا. فرجع عبد الله بن حذافة وأبلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم بالخبر، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مزق الله ملكه كما مزق كتابي. إن نوبة الغرور التي انتابت كسرى كان سببها أن اليهود الذين كانوا هاجروا من أراضي الدولة الرومانية إلى أرض فارس وكانوا مقربين لدى البلاط الفارسي بسبب دعمهم للفرس في نسج المكائد ضد الروم، كانوا قد حرضوا كسرى على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقد أكد له هذا الكتاب أن الروايات التي حملها إليه اليهود صحيحة، فظن أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يطمع في حكمه، فأرسل لفوره إلى حاكم اليمن يقول له إن واحدا من قريش في الجزيرة العربية قد أعلن نفسه نبيا، وإن دعواه قد تجاوزت الحدود. فأرسل إليه رجلين فورا ليقبضا عليه ويصطحباه إليه، وطلب من الحاكم أن يرسل إليه رجلين قويين ليقبضا على هذا القريشي ويصطحباه إلى البلاط الفارسي. وقام باذان الذي كان يحكم اليمن باسم كسرى فأرسل باذان أحد قادة جيشه في صحبة راكب إلى الرسول صلى الله عليه وسلم، وأرسل معه خطابا يقول فيه للرسول صلى الله عليه وسلم إنه يجب عليه حالما يستلم الخطاب أن يرافق الرسولين لفوره لحضور البلاد الفارسي. قصد القائد المذكور مكة أولا، ولكنه علم عند طائف أن الرسول صلى الله عليه وسلم يعيش في المدينة، وعند وصوله إليها أخبر القائد الوفد رسول الله صلى الله عليه وسلم أن باذان حاكم اليمن قد تلقى أمرا من كسرى أن يعد العدة لقبض عليك وإحضارك إلى أرض فارس، وأنك لو رفضت ذلك لأهلكك وأهلك قومك، وستتحول ديارهم إلى خراب. وأصر الوفد اليمني دون أي شفقة أن يطيعهم الرسول صلى الله عليه وسلم ليقودوه إلى أرض فارس. واستمع الرسول صلى الله عليه وسلم كلامه وقال: حسنا، عليك أن تلقاني في الغد. وخلال الليل دعا الله تعالى فأخبره الله تعالى أنه قد سلط على كسرى ابنه عقوبة على إساءة ارتكبها، وأنه سيقتل هذا الابن أباه في يوم الاثنين العاشر جمادي الأولى من ذلك العام. وجاء في بعض الروايات قوله صلى الله عليه وسلم: لقد قتل الابن الأب في الليلة نفسها.
ويحتمل أن تلك الليلة كانت ليلة العاشرة جمادي الأولى. وفي الصباح أرسل الرسول صلى الله عليه وسلم إلى الوفد اليمني وأبلغهما بما أوحي إليه ليلا، ثم زودهم بكتاب إلى باذان قال فيه: إن كسرى سيقتل في يوم كذا من شهر كذا. وعندما تلقى حاكم اليمن الرسالة قال: لو كان هذا الرجل نبيا حقا فسيكون ما قال، وإن لم يكن فليساعده الرب هو وبلده كله. ولم يمضي إلا زمن قليل حتى رست سفينة على شاطئ اليمن تحمل رسالة إلى حاكم اليمن من ملك الفرس، فرأى الحاكم عليها خاتما وقال عفويا: لقد صدق النبي العربي وقد تغيرت الحكومة في إيران. فتح باذان الكتاب وإذ ورد فيه ما يلي: من كسرى شيرويا إلى باذان حاكم اليمن، لقد قتلت أبي لأن حكمه أصبح فاسدا وظالما، وعامل الرعية بوحشية، وعليه حالما يتلقى الرسالة أن يجمع قادته وأن يطلب إليهم توكيد ولائهم لي. وأما بالنسبة ما أمر به أبي من القبض على النبي العربي فلتعتب هذه الأوامر ملغاة. لقد بلغ من تأثر باذان بهذه الأحداث أنه آمن في الحال ومعه بعض أصدقائه، وأبلغوا رسول صلى الله عليه وسلم بذلك. لقد أورد سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه هذا التفصيل في تأليفه مقدمة تفسير القرآن. بعد وفاة باذان عين رسول صلى الله عليه وسلم أمراءه على مناطق اليمن المختلفة، وكان معاذ بن جبل معلما لكل هذه المناطق من اليمن وحضرموت، لذلك كان يزور كل هذه المناطق. وأسود كان كاهنا يعيش في جنوب اليمن، وسرعان ما جذب انتباه الناس بسبب شعوذته وسحره ومنطقه وخطابه المسجع، وادعى أيضا أنه نبي، وكان يقول للناس إن ملاكا يأتيه ويكشف له مخططات الأعداء وأسرارهم. فاجتمع حوله عدد كبير من البسطاء والجهلاء. في الواقع ادعى أسود العنسي أن اليمن لليمنيين فقط، فتأثر أهل اليمن بشعاره هذا كثيرا. هذا الادعاء أو الشعار قديم جدا ويستخدم اليوم أيضا، وهو السبب الحقيقي وراء الاضطراب السائد في العالم المعاصر. ولما لم يكن الإسلام قد ترسخ فيهم بعد، فاستجابوا لشعاره وللتحرر من الهيمنة الأجنبية ولبوا دعوة الأسود والتحقوا به. ولما وصلت هذه الأخبار المثيرة للقلق إلى المدينة المنورة، كان النبي صلى الله عليه وسلم يعد جيش حضرة أسامة بن زيد للانتقام لشهداء معركة مؤتة ولمنع الهجمات من الشمال، فبعث برسالة إلى القادة اليمنيين بأن يواصلوا قتال الأسود من تلقاء أنفسهم. وبمجرد عودة جيش أسامة منتصرا سيتم إرساله إلى اليمن. كان في جيش الأسود العنسي 700 من الخيالة بالإضافة إلى المقاتلين على الإبل، ثم قاوي أمره باستمرار. وكان عمرو بن معد كرب نائبه في بني مذحج. عمرو بن معد كرب من مشاهير فرسان العرب وشعرائهم وخطبائهم، وكان يكنى أبا ثور. قدم في العام 10 من الهجرة مع وفد بني زبيد على رسول الله صلى الله عليه وسلم وأسلم. فلما توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم ارتد، ولكنه عاد إلى الإسلام ثانية وأبلى بلاء حسنا في معركة القادسية، وتوفي في أواخر خلافة عمر رضي الله عنه. أغار أسود العنسي أولا على أهل نجران ونفى منها عمرو بن حزم وخالد بن سعيد، ثم حمل على صنعاء، وتصدى له شهر بن باذان الذي استشهد في هذه المعركة. كان معاذ بن جبل رضي الله عنه مقيما في صنعاء آنذاك،
فانتقل إلى أبو موسى نظرا لهذا الخطر، حيث سار معه إلى حضرموت. وهكذا استولى الأسود العنسي على بلاد اليمن كلها. وبعد استشهاد شهر بن باذان تزوج من زوجته الأسود العنسي جبرا، واسمها مزبان في رواية، وفي رواية أخرى وازاد. وفي هذه الأثناء وصلت رسالة رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المسلمين باليمن يأمرهم بقتال أسود العنسي. فقال معاذ بن جبل رضي الله عنه بهذا الهدف، فارتفعت معنويات المسلمين. قال جشنس الدلمي، ويذكر له اسم آخر وهو جشيش الدلمي، جاءنا وبر بن يحنس برسالة من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان من اليمنيين الذين أمرهم النبي صلى الله عليه وسلم في رسالة بقتل الأسود العنسي، فتولى هو وفيروز وداذوية بقتل العنسي. كان وبر بن يحنس يدعى وبر بن يحنس أيضا، وكان من أبناء اليمن. جاء عند النبي صلى الله عليه وسلم في العام 10 الهجري وأسلم، فيقول: لقد أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الرسالة أن نثبت على ديننا ونهاجم على الأسود العنسي، وأن نبلغ أيضا رسالة النبي صلى الله عليه وسلم إلى كل من كان راسخا على الإسلام وعازم على نصرة الإسلام. فقد عملنا بذلك، ولكن رأينا أن الفوز ضد الأسود صعب للغاية. قال دشنس الدلمي: علمنا أن بين أسود العنسي وقيس بن عبد يغوث بغضا، فقلنا إن قيسا يخاف على دمه. هناك اختلاف في اسم قيس بن عبد يغوث ونسبه، فقد ورد أن اسمه كان هبيرة بن عبد يغوث، وقيل أنه كان عبد يغوث بن هبيرة. على كل حال، يقول أبو موسى أنه كان قيس بن عبد يغوث بن مكشوح، وقيل إنه لم يكن صحابيا، وقيل أيضا أنه تشرف بزيارة النبي صلى الله عليه وسلم، والرواية منه صلى الله عليه وسلم أيضا. وكان ممن قتلوا أسود العنسي، وكان ابن أخت عمرو بن معدي كرب، وكان ممن ارتدوا في اليمن إلا أنه أسلم من جديد، واسمه بارز في رجال فتح العراق ومعركة القادسية، وكان قد شارك في حرب نهاوند، واستشهد في معركة السفين في جيش سيدنا علي رضي الله عنه. قال جشنس الدلمي: دعونا قيس إلى الإسلام وأبلغناه رسالة النبي صلى الله عليه وسلم، فأحس كأنما نزلنا عليه من السماء، فأجابنا فورا، فتراسلنا مع الآخرين، وكان زعماء شتى القبائل قد استعدوا لقتال أسود، فوعدونا عبر الرسائل بالنصرة، فأمرناهم أن لا يتحركوا من أماكنهم حتى نبرم أمرنا، إذ كان ضروريا لفعل ذلك ضد أسود بحسب أوامر رسول الله صلى الله عليه وسلم. هكذا كتب النبي صلى الله عليه وسلم إلى أهل نجران كلهم بشأن أسود، فأجابوه، فلما بلغ ذلك أسود أحس بالهلاك. قال جشنس الدلمي: فخطرت ببالي حيلة، فدخلت على آزاد، وهي امرأته التي تزوجها بعد قتل زوجها شهر بن أباذان، فذكرتها بقتل زوجها شهر بن باذان وإهلاك عشيرتها وما لاقيته من هوان على يد أسود، وطلبت منها أن تساعد على قتله، فأجابت وقالت: والله ما خلق الله شخصا أبغض إلي منه،
ما يقوم لله على حق ولا ينتهي عن محرم. فعلموني أمركم أخبركم بوجه الأمر. وهكذا وتحت خطة محكمة النسج وبمساعدة من زوجه هذه قتل أسود العنسي في قصره تحت ستر الليل. فلما أصبحوا صاحوا بشعارهم من أعلى جدار الحصن أن أسود الباغي الطاغي قد لقي مصيره. فاجتمع المسلمون والكفار حول الحصن، ثم أذن المؤذن لصلاة الفجر، ثم قال: أشهد أن محمدا رسول الله وأن أسود كذاب، ثم ألقوا رأسه أمام الناس. وهكذا خمدت هذه الفتنة التي ظلت تشتعل ل3 أشهر، وفي قول ل4 أشهر. ورجع العمال والعمراء إلى مناطقهم يقومون بواجبهم، وكان معاذ بن جبل يؤم هؤلاء المسلمين. فلما جاء البشير بقتل أسود العنسي وهزيمة جيشه وانتهاء فتنته، كان النبي صلى الله عليه وسلم قد لحق بالرفيق الأعلى. وفي رواية أن النبي صلى الله عليه وسلم أخبره الله تعالى بقتل الأسود العنسي في الليلة التي قتل فيها. وفي اليوم التالي أخبر الصحابة بذلك، وقال إن فيروز قام بقتله. وكان خبر قتل أسود العنسي أول بشارة تلقاها سيدنا أبو بكر رضي الله عنه بعد توليه منصب الخلافة. فالمساء الذي وصله خبر قتل الأسود إلى النبي صلى الله عليه وسلم قد توفي صباح اليوم التالي منه. وفي رواية أن الذي بشر بقتل أسود العنسي وصل المدينة وقت دفن النبي صلى الله عليه وسلم. وفي رواية أن خبر قتله وصل إلى المدينة بعد وفاة النبي صلى الله عليه وسلم ب12 يوما بعد انتخاب سيدنا أبي بكر خليفة. فهناك روايات متباينة عن ذلك، والمؤكد أنه قتل في تلك الفترة. وبعد مقتل أسود عاد حكم المسلمين على صنعاء كأول عهده. وعندما انتشر خبر وفاة النبي صلى الله عليه وسلم في اليمن ساء الوضع من جديد. كان قيس بن عبد يغوث الذي ثار على أسود العنسي مستعينا بفيروز ودارزوية وقتله، ولكن الآن ارتد عن الإسلام. لقد كان رجلا قديرا وحازما مشحونا بالعصبية القومية، وكان مستاء من قوة الفرس في اليمن. بعد انتهاء حكم الفرس كان يريد القضاء على الأبناء وتفوقهم الاجتماعي والاقتصادي. لقد كان قائدا عسكريا ناجحا، فتآمر مع القادة العسكريين في جيش الأسود وخطط لطرد الأبناء من البلاد. وكان قد أفسد علاقاته مع كل من الفيروز ودارزوية، وقتل دارزوية خداعا، ونجا فيروز من القتل بيده. وأبلغ فيروز أبا بكر رضي الله عنه بالولاء عن نفسه وأبنائه، وطلب منه المساعدة وأنهم على استعداد لتقديم أي تضحية من أجل الإسلام. عندما توفي النبي صلى الله عليه وسلم كان زياد بن لبيد عاملا على حضرموت. وكان زياد بن لبيد صحابيا، كان له ابن اسمه عبد الله. شهد زياد العقبة الثانية مع 70 من الصحابة وأسلم. ولما عاد إلى المدينة بعد إسلامه كسر أصنام قبيلته بني بياضاء التي كانوا يعبدونها. ثم هاجر زياد إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بمكة، فأقام معه حتى هاجر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة فهاجر معه، فكان يقال زياد مهاجري أنصاري.
وشهد زياد بدرا وأحدا والخندق والمشاهد كلها مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. عندما جاء النبي صلى الله عليه وسلم المدينة مهاجرا ومر بحي بني بياضة، رحب به زياد وقال: يا رسول الله هلم إلينا، وقدم له بيته للسكن. فقال صلى الله عليه وسلم: خلوا سبيل ناقتي فإنها مأمورة وستجد منزلها بنفسها. وفي شهر محرم في العام 9 من الهجرة عين رسول الله صلى الله عليه وسلم محصلين لكل منطقة لجمع أموال الزكاة والصدقات. وعين زيادا في حضرموت، فظل يؤدي هذه الخدمة إلى عهد خلافة عمر رضي الله عنه. وبعد تركه هذا المنصب أقام في الكوفة، وتوفي هناك في العام 41 من الهجرة. ثم ورد عن ذهاب سيدنا المهاجر إلى نجران إن آخر الجيوش 11 التي سيرها أبو بكر رضي الله عنه من المدينة كان جيش المهاجر بن أبي أمية إلى اليمن، وكان معه كتيبة من المهاجرين والأنصار. فلما مر جيشه بمكة انضم إليه أمير مكة خالد بن أسيد أخو عتاب بن أسيد. ولما مر هذا الجيش بالطائف لاحق به عبد الرحمن بن أبي العاص ومن معه، وهكذا لم تزل القبائل المختلفة تنضم إليه في الطريق حتى صار جيشا عظيما. وورد عن اعتقال عمرو بن معد كرب وقيس بن مكشوح أن عمرو بن معد كرب ثار على الدولة الإسلامية مغترا بشجاعته وقوته، وانضم إليه قيس بن عبد بيغوث، فجعل لا يمران بقبيلة إلا ويحرضانها على المسلمين والثورة عليهم. فانضم إلى عمرو بن معد كرب كل القبائل وثاروا ضد المسلمين ما عدا نصارى نجران الذين عاهدوا رسول الله صلى الله عليه وسلم على المودة، وذلوا على عهدهم حتى في خلافة أبي بكر رضي الله عنه. ومن عجائب قدرة الله أن أهل اليمن لما بلغوا مسير المهاجر رضي الله عنه إليهم بجيش عظيم هابوه وظنوا أن لا قبل لهم به. وبينهم في ذلك إذ حصل شقاق بين زعيميهم عمرو بن معد كرب وقيس، ومع ذلك قرروا مواجهة جيش المهاجر رضي الله عنه. بينما ظل عمرو بن معد كرب وقيس ساعين لإلحاق الضرر بعضهما البعض، وأخيرا قرر عمرو بن معد كرب اللحاق بالمسلمين، فأغار مع أصحابه على قيس في داره في ظلمة الليل، وأوثقه وأتى به إلى المهاجر رضي الله عنه. ولكن المهاجر لم يكتفي باعتقال قيس فقط، بل أوثق معه عمرو بن معد كرب أيضا، وكتب عنهما إلى سيدنا أبي بكر رضي الله عنه وبعث بهما إليه. فلما جيء بهما إلى أبي بكر قال لقيس: يا قيس، أعاضوت على عباد الله تقتلهم وتتخذ المشركين والمرتدين وليجة من دون المؤمنين. وهم أبو بكر بقتله لو وجد دليلا جليا على تورطه في الجريمة، ونفى قيس تورطه في قتل دازوي، وكان دازوي قتل سرا، فلم يجد أبو بكر ضد قيس بينة، فأعرض عن قتله وعفى عنه. ثم جاء الدور الآخر وهو عمرو بن معد كرب، فقال له أبو بكر رضي الله عنه: أما تخزي أنك كل يوم مهزوم أو مأسور؟ لو نصرت هذا الدين لرفعك الله تعالى. ثم خلى سبيله وردهما أي عمرو وقيس إلى عشائرهما.
فقال عمرو: لا جرم، لأقبلن نصيحة أمير المؤمنين ولن أعود لهذا الخطأ أبدا. فحيث إنه لم تكن هناك أدلة بينة على جريمتهما، فعفى عنهما أبو بكر لزعامتهما وثقافتهما. فكتب أحد كتاب سيرة أبي بكر رضي الله عنه معلقا على عفوه عنهما: كان لأبي بكر رضي الله عنه بعد نظر وبصيرة ثاقبة وخبرة بعواقب الأمور، فكان يستعمل الشدة في محلها والعفو في محله أيضا. كان حريصا على جمع شتات القبائل تحت راية الإسلام، فكان من سياسته الحكيمة عفوه عن زعماء القبائل المعادية بعد رجوعهم إلى الحق، فإنه لما أخضع قبائل اليمن المرتدة فأراهم سطوة الدولة الإسلامية وغلبتها وقوة المسلمين وعزيمتهم وانتصارهم ومضاء عزيمتهم، واعترفت القبائل بخضوعها للدولة الإسلامية طايعة لخليفة رسول الله. رأى أبو بكر أن الأفضل تأليف قلوب زعماء هذه القبائل ومعاملتهم بالرفق والسماحة بدلا من استعمال القوة، فرفع عنهم العقوبات وقال لهم قولا لينا، ووظف نفوذهم في قبائلهم لصالح الإسلام والمسلمين، زلاتهم وأحسن إليهم. فقد فعل ذلك مع قيس بن عبد يغوث وعمر بن معد كرب، كان من صناديد العرب وحكمائهم، فعز على أبي بكر أن يخسرهم، بل سعى لكي يستخلصهم للإسلام ويستنقذهم من التردد بين الإسلام والردة. فأطلق سراح عمرو بن معد كرب، فلم يرتد هذا بعد ذلك اليوم، بل أسلم وعاش كمسلم صالح، فعانه الله تعالى. وأما قيس فأيضا ندم على ما فعل، فعفى عنه أبو بكر رضي الله عنه، فكان لعفوه عن هذين البطلين من أبطال العرب آثاره العميقة وطويلة المدى. عمل أبو بكر رضي الله عنه على تأليف قلوب هؤلاء القوم الذين عادوا إلى الإسلام بعد الردة خوفا أو طمعا، كما عفى الصديق رضي الله عنه عن الأشعث بن قيس، وهكذا أسر قلوبهم وامتلك أفئدتهم، فكانوا نصرا للإسلام وقوة للمسلمين في المستقبل. أي لم يكن هناك جبر ولا إكراه، بل أسلموا من صميم قلوبهم وأطاعوا سيدنا أبا بكر رضي الله عنه. سار المهاجر رضي الله عنه من نجران إلى اللحجية، فلما حاصرت خيوله أهل اللحجية استأمنوا، فأبى أن يؤمنهم، فافترقوا فرقتين، فلقي المهاجر إحداهما بعجيب، وعجيب مكان في اليمن، فأتى عليهم، ولقيته خيوله التي عليها عبد الله الفرقة الأخرى بطريق الأخابث، فأتوا عليهم وقتلوا الفارين منهم بكل سبيل. عندما ثارت بنو عك في منطقة الأعلاب باليمن، سمي هؤلاء الأخابث، ثم سمي الطريق الذي وقع عليه القتال ضدهم طريق الأخابث. وورد عن ورود المهاجر رضي الله عنه إلى صنعاء أنه سار من عجيب حتى نزل صنعاء، فأمر بمطاردة شذاذ القبائل الهاربة، فقتل المسلمون من قدروا عليه منهم كل قتله، ولم يعفوا عن متمرد، غير أنهم قبلوا توبة من تاب منهم، أي أن الظالمين الذين حاربوا فلم يعفوا عنهم المسلمون، وأما من سواهم فعملوهم بالرفق لما رأوا من آثارهم السابقة، راجين منهم الإصلاح والخير.
والبيان التالي فيه شيء من التفصيل، لذا أتوقف هنا وسأتناول الباقي فيما بعد إن شاء الله تعالى. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.